درت هاد la vidéo spécialement لكاتبة الدولة السيدة سليمة سواكري، نشكرها بزاف على المجهودات اللي قامت بها، وكانت دائما en contact معنا وكانت encourager فينا، وان شاء الله نتمنى لها كل التوفيق والاستمرارية. الله المدام سليمة نوجه لها تحية من هذا المنبر، parce que كي كانت كاتبه الدولة كانت حلتنا كاع البيبان، كنا اي عفسه نسحقوها نقصدوها هي، sinon le plaisir نكونوا الخليفة تاعها، pourquoi pas. السيدة سليمة سواكري خدمتنا من مجهودات بفضلها هي حققنا حلم ونشكرها بزاف بزاف السيدة سليمة سواكري على المجهودات اللي عاونتنا بهم، بفضل تاعها اللي تحققوا كامل الأحلام تاعنا وين قدرت تحارب الفساد. يعطيها الصحة، وأنا بيا أنا والزملاء تاعنا كامل نشكروها ونحيوها بهذه المناسبة.